بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف. عندنا المحل الأول خاوتنا في بوعروة أمام الوكالة تاع موبيليس، والمحل الثاني في لندريولي خاوتنا. طلعوا معنا خاوتنا وبارطاجيو لنا ال live. اليوم رانا جبنا لكم ال matelas toutes les dimensions و même سومه، بربي ان شاء الله تعجبكم. طلعوا معنا خاوتنا، دوك نعطيكم les prix والسومه، السومه و les prix في زوج نعطيو لهم. كاين خاوتنا دخلنا ال matelas، دخلنا ال protège تاعها، ال housse. اليوم الحوايج تاع ال matelas كامل دخلناهم لكم. ال dimensions. Dimensions كامل ثاني. طلعوا معنا بارطاجيو لنا ال live خاوتنا، دوك نقلعوا معاكم. ونذكروا خاوتنا باللي رانا بالجمعة نفتحوا من وراء صلاة الجمعة حتى للمغرب. بالنسبة للناس البعيديه واللي ما لحقوش، كاين اللي عندهم خدمة ما يقعدوش غير بالجمعة، رانا ولينا نحلو خاوتنا بالجمعة، و même نوفروكم بربي ان شاء الله toujours ال solde. بارطاجيو معنا خاوتنا ال live، دوك نبداو معاكم. ناس شيمينو ديما حاضرين معاكم، مرحبا بالجميع. ما شاء الله ربي يبارك فيك الاخت. زيد واش كاين ثاني؟ كاين ال couvre-lit تاع السلك من هيه، كاين السجادة brodée، كاين خاوتنا. طلعوا معنا بارطاجيو لنا ال live، دوك نبداو لكم على بركة الله. ولا نقول لك نبداو لهم ومن بعد يتفرجوا خير وخير بما نطولوش. خاوتنا دخلتنا اليوم ال matelas المفتوحة هذه في ال divan. خاوتنا ال matelas نبيعوها لكم بال garantie. ها عندنا هذه محلولة، ها فيها 65 على متر وثمانين، تطلع 20 سنتيم في ال divan خاوتنا. la matière تاع l'éponge تاعو divan بال garantie خاوتنا. ها حاجة اللي يحب حاجة رخيصة تاع قاعد منا من هيه، انا جبنا لكم. ها 65 على متر وثمانين في ال divan، تطلع 20 سنتيم. السومه خاوتنا غير ب 420. ها خدمة متقونه. والسومه الثاني خاوتنا راهو السعر مميز ان شاء الله. ها عندنا هذه 65 على متر وثمانين، تطلع 20 سنتيم، السومه 420. زيد كاينه ال quantité، كاينه هذه 70، راه نوليو لهم. ها كاينه 70 على متر وتسعين ثاني في الفان في ال divan، السومه 470. ها matelas double face orthopédique، ها face شتا face في الصيف، السومه غير ب 470 في 70. ها زيد طيشتو. زيد كاينه هذه، كاينه هذه خاوتنا هاي 80 على متر وتسعين. تبعوا خاوتنا les dimensions والسومه، انا نقولوا بال dimensions بالسومه ب l'épaisseur بكلش. ها كاينه هذه 80 على متر وتسعين، تطلع 20 سنتيم في ال divan، السومه خاوتنا غير ب 550. ها matelas 80 على متر وتسعين، هذه خاوتنا تاع سره تاع رقاد، وهذه 70 و 65 حاجة تاع قعاد كنابيات ضيقين يجيو فيهم les couvre canapé. كاينه هذه بلاصة ونص 90 على متر وتسعين ثاني في ال divan كالعادة، تطلع 20 سنتيم، السومه خاوتنا غير ب 600. ها ادي madame بال garantie. ها matelas تاع الورشة ما خدمة متقونه، même l'épaisseur ثاني تلقاوه قد قد، السومه غير ب 600 خاوتنا. ها زيد واش عندنا ثاني خاوتنا؟ دخلنا هذا ال protège، protège matelas هذا تاع l'Espagne خاوتنا. ها في ال blanc اللي ما يعقبش الماء خاوتنا. عندنا ال dimensions هذه 90 على متر وتسعين، 100 داير ب 125 ولا ب 120 125، وعندنا متر وستين والمتر وثمانين دايرو ب 140. protège تاع l'Espagne imperméable ما يعقبش الماء، السومه غير ب 140 deux places، وال une place ب 125. اه les dimensions كاينين، كاين 90 على متر وتسعين بلاصة ونص دار 125، وال deux places دار ب 140. زيد واش دخل ثاني؟ كاين خاوتنا ال housse تاع ال matelas هذا، وفرنا لكم ثاني ال housse هذا تاع ال matelas هذا، housse ومخده خاوتنا. ها 90 على متر وتسعين housse بالمخده غير ب 55. ها les couleurs كاينين خاوتنا. ها les couleurs كاين les couleurs كامل بربي ان شاء الله même. ها هذا خاوتنا ثاني ديو بلا garantie، ها تاع الورشة تاعنا. ها السومه خاوتنا 55 دار ال une place، وعندنا في ال deux places هاو منا. ثاني بالعلاج، خدمة متقونه، الله يبارك. ها même هذا ولا بوستي، ها هذا، ها السومة خاوتنا. هذا في ال deux places، متر و60 على متر و90، مع زوج مخاد، trois pièces، يجي السومة تاعو خاوتنا غير ب75. وكاين المتر و80، ها المتر و80 على مترتين مع زوج مخاد، السومة دار خاوتنا، السومة تاعو دار ب80,000. ها même les couleurs، كاينين les couleurs كامل. ها زيد كاين ثاني البساط هذا، سقسيتونا عليه خاوتنا، ها زدنا وفرنا لكم منه البساط 6 سنتيم في ال noir، حاجة خفيفه، يترولا، يطبق كلش خاوتنا. هذا ها بساط 6 سنتيم، حاجة مليحه، مخدوم بال éponge، بال D12، بال D12 plus. ها السومه تاعو خاوتنا داير 160. هذا ها فيه 70 على متر و90، بساط 6 سنتيم غير ب 150. زيد واش دخلنا؟ الزوره ثاني خاوتنا، ها دخلت كاينه هذه تاع الكاروات، فيها كيلو 100 ولا كيلو 200. السومه تاعها خاوتنا هذه في ال deux places، في الكبيره، حل محبة يشوفها الحاج. السومه لوز بربي ان شاء الله. ها حله متشوف، même الزوره كبيره. ها زوره خاوتنا، ها في ال deux places، السومه غير ب 120. ها وكاينه هذه ثاني في ال tigre، السومه تاعها ثاني خاوتنا ب 120. les couleurs كاين كامل، ها les couleurs كيما راكم تشوفوا. وكاينه هذه ال à carreaux دارت ب 100,000. هاي زوره خفيفة à carreaux دارت ب 100 خاوتنا. ها زيد واش دخلنا ثاني؟ كاين خاوتنا دخلنا ثاني ال couvre-lit هذا تاع السلك، dimension في الكبير. ها couvre-lit خاوتنا تاع السلك مع زوج مخايد، ها خدمة ثاني ما شاء الله، ومع jeté carré خاوتنا. ها الطرس تاعو كيف يجي مخدوم، خدمة ما شاء الله. ها رانا طارحينه على matelas متر و60، ها كيف يجي طايح باه الناس تشوف باللي dimension تاعو كبير. ها السومه خاوتنا غير ب 400. ها couvre-lit السلك، قطيفة سلك مع زوج مخايد و jeté quatre pièces، كلش السومه غير ب 400. ها و les couleurs خاوتنا، كاينه ال gris انا طارحينها، كاينه هذه ال bordeaux وال beige وال rose، السومه خاوتنا غير ب 400. ها même la quantité كاينه خاوتنا. ها زيد واش دخلنا ثاني؟ اروح حل نشوف الكراطن هذو. خاوتنا دخلنا هذا ال protège تاع البلاستيك، هذا يجي بلاستيك طول uni تاع الولاد الصغار، تاع encaisser حلمه، تاع كش ما يقولوا الولاد الصغار منا من هيه. ها افتح انا محبة نشوفها. حلو حلو. ها خاوتنا يجي مخدوم بلاستيك، يجي في ال matelas sur mesure. ها هذا على جال ال matelas باه ما تفزتش، en cas الماء en cas كش ما حاجة ما تفزتش ال matelas. ها خاوتنا هذا فيه 90 على متر و90، السومه تاعو 40,000 خاوتنا. ها les couleurs كاين، ها فيه يجيو فيه trois couleurs، كل كارطون ب couleur normalement، فيه ال rose وال blanc وال bleu. روح معليش خليه، هاو كاين هذا هم يعرفوه. هذا خاوتنا السومه تاعو 40,000، فيه ال blanc وال bleu وال rose، trois couleurs يجي. زيد واش دخلنا منه؟ كاين خاوتنا ثاني السجادة رانا وفرنا لكم منها، الزوره تاع الولاد 280، فيها زوج كيلو ونص هذيك خاوتنا. ها خاوتنا دخلتنا السجادة هذه سقسيتونا عليها، ها انا وفرنا لكم منها. روح شو حل محبة، حل محبة ال rose هذيك، ما طرحهاش، ما طرحهاش في الارض، اطرحها هنا فوق طابيات. خاوتنا السجادة هذه ها مطروزه في القطيفه، même double face. ها كاينه هذه دور لهم تاع ال face deuxième، وكاينه face هذه تاع skaï. ها السومه خاوتنا غير 90,000. les couleurs ها روح نعطيلهم les couleurs،. كاين خاوتنا في ال rose، هاي في ال rose، كاينه في البوردو، كاينه في ال noir، وكاينه في ال bleu، وكاينه ال bleu ciel، وكاينه ال gris، وكاين خاوتنا تاع الولاد صغار ثاني. نحل محبة تاع الولاد يشوفها. وكاين خاوتنا هذه تاع الولاد، هاي كاين tapis بالله. هاي خاوتنا السجادة الصغيرة تاع الولاد غير ب50,000. ها ثاني double face. ها les couleurs ثاني كاينه، كاينه في البيج، كاينه في ال bleu ciel، وكاينه في ال rose. زيد واش دخل؟ كاين ال carpette هذه تاع الباب، اطرح لنا ما فوزي منها. ها كاين هذا ال tapis تاع الباب خاوتنا 20,000 السومه. زيد اطرح لنا. كاين خاوتنا les couleurs، اطرح لهم يشوفوا السومه خاوتنا غير ب20,000. ها tapis باب فيه 60 على 40، السومه غير ب20. ها كاين les couleurs. ها كاين هذا من ال bleu، كاين في ال blanc، في ال jaune، ال bleu vert، كاين les couleurs. كاين هذا، كاين منه في ال rouge. c'est bon، هاي ارواح زدنا عتلم. كاين دخلنا خاوتنا ثاني tapis douche، سقسيتونا عليه بزاف، زدنا وفرنا لكم منه tapis douche 3 pièces خاوتنا، السومه غير ب80,000. ها نعتلم les couleurs واش عندنا. ها كاين هذا تاع les marques، كاين منا راه قلب خليه خاوتك يشوفوا السومه خاوتنا غير ب80. كاين هذا تاع شانيل فيه les couleurs. ها السومه خاوتنا غير ب80. ها tapis douche 3 pièces، السومه غير ب80. كاين تاع قلعه الريحة هذا، كاين منا تاع شانيل. زيد مازالو فيه les couleurs. وكاين خاوتنا السجادة هذه تاع 40,000. ها 400 غرام، زدنا دخلنا لكم منها. ها السومه تاعها خاوتنا غير ب40. افتح لهم حابة يشوفوها. même les couleurs خاوتنا كاين. ها و les dessins كاينين. السومه تاعها 40,000 خاوتنا. ها السجادة 400 غرام، حاجة تاع ترك خاوتنا، السومه غير ب40. زيد normalement هذا واش دخلنا اليوم يا خاوتنا، هذا واش دخلنا اليوم. نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.